نتعشوا هنا ولا نطلعوا فوق؟ اتعشى انت. هو ده ينفع؟ يا تاكلي معايا يا بلاش. خلص قول انك انت اتعشيت عند الحلوة ببيت اخوك. والله العظيم ما حطيت لجمة في حنكي يا راجل. امال مين اللي كان الخروف كله؟ امي. انت ناسي يا راجل ان عيالي هناك؟ بس ربنا يحمي ولادي من عينيها. عينين مين؟ غنيمة مسافرة. انا قصدي كريمة يا راجل اللي عايزة تمسح عيالي بأسيكة نفسها ومنعينها عشان خاطر ولادها. بس ده بعينها. ظلمتيه. كريمة بنفسه بتوضب لك الأوضة الكبيرة في القصر. حقيقي؟ طب قوم يا حبيبي غير هدومك على مال ما اجيب لك حاجة تشربها. وبطل يا راجل تسرح بي. اسرح مين يا ام عطية؟ جوزك من هنا ورايح هيبقى صاحب الكلمة في العيلة كلها. رجالتها ونسوانها وتجارتها. يلا يلا روحي غيري خلقاتك. انت من الليلة هتبيتي في مكانك الجديد. بتتكلم جد يا حكم؟ إيه؟ طب وابو هيب ده حالف عليا ما ادخلها. كل ده يا اخويا ايه؟ عشان خاطر الهانم مراته سلطته عليا. انا اهلي شحاتين وبياعين كبده انا. ايه انسي انسي الكلام الفاضي ده وبطل رط. مالنا ومال الماضي يا زكيه؟ انا عاوزك تنسي كل حاجه وتفكري بس في اللي جاي. يلا يلا بينا. ولا عاوز اختي كريمه تقول عليكي ما عاوزاش تاجي؟ لا ازاي، دي كريمه حبيبتي. ده انا بات في الفيلا ان شاء الله ليله واحده، وبعد كده ان شاء الله اموت ولا اروح في 60 داهيه. انا هروح اغير هدومي هاوي. كفايه موت عاد، خلينا احنا في بكره. ربنا يساعدك يا حكم، حملك تجيل. على الله يا اختي، المهم تمشي المركب وتبحر. ايه يا وليه انت؟ مالك واقفالي كده ليه؟ ما تروحي كده ولا كده؟ ممنوع يا ست زكية، المبنى ده مخصوص للست ام امينة ولادها. وانت مالك يا عينيا بالكلام ده؟ عينوكي مهندس مساحة بتوزعي الأدوار زي ما انتي عايزة وواقفة تتقصعي لي؟ ما توعي يا وليه من وش. لا مش كده يا أم عطية، الناس دي بتعمل المطلوب منيه. مالنا ومال حاجة الناس؟ احنا هنبيتوا في الوسطاني ديه، والنومة دي زي النومة دي وكلهم في نفس القصر. ومش هنا ليه يا حاج؟ ما تستعجليش يا زكية، بكرة جوزك يبني لي القصر. دلوقتي ناموا في مبنى الضيوف ابرك واحسن من وجع الدماغ. بنات ابو هبه فوق في ملك ابوهم. واقفه زي العنق كده ليه؟ واقفه تهولوا على الحال المايل يا بنت ابوي. كيف تدخلي زكيه بنت الناس؟ يا بنت اخوي ملكي الصالح. اخوك راجل ما بينطقش، وانتي وحكم ولستوا مع بعض. طول عمرك خوافه يا صباح، ولما تجي في قدامه تبكي وتقولي اخويا ولا لا يا كريمه. المره دي لو ما خطفتيش حقك حكم وعياله حيطحنوكي، وانتي وعيالك عاوزين الستر. حافظي على طينك، لو عاوزة الزرع اجمدي.